ماشي بالضرورة نشارك معكم الدجاج واللحم ونشارك معكم غير الحاجة اللي هي غالية. راه حنا كلشي بحال بحال، وكلشي كناكلو العدس وكناكلو اللوبيا وكناكلو البصاره، وكاين نهار نديرو غير البيض ومطيشه. راه ماشي كلشي كما كنشوفوا في بعض الفيديوهات ولا بعض القنوات كيحطوا لك غير الحاجة اللي هي غالية واللي هي باهظه الثمن. لا، راه حنا كنتمشاو على قد جيبنا وعلى قد جهدنا، والحمد لله. اللهم دومها علينا نعمه وحفظها من الزوال. السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نفسك العدس في الليل. نتوما شي عدس يلاه تقديتو جيت كليتو. انا كنمشي للمطحنه فين كنجيب هادشي كلشي، العدس كنجيب الحمص، البلبوله ديال الشعير البلدية، وكنجيب كلشي. وهنا فسكت شوية تاع القديد، خديتها شوية شوية، ما كاينش عندي بزاف، القياس اللي بقى عندي كنبغي الكسكسو صافي. وهنا العدس انا غادي نقية ونفسكو، وغدا ان شاء الله عاد غنشاركو معكم واحد الغدا هو والقديد. قلت غنوريكم انا العدس راني كنفزكو وعاد كنطيبو. وهنا البنات انا عجنت الخبيز ديالي باش نطيبو، باش الصباح نكون مرتاحة. نتوما عارفين اللي كيكون عنده الخدمة كنكون ملتزمة بالخدمة، الا مشيتي حتى عجنتي والغدا وكلشي كيدي ليا الوقت بزاف. انا عجنت، كنت قلت لكم مشيت تقديت اليوم، جبت الدقيق، جبت المهم داكشي اللي خاصني، وعجنت خبيزات ديال المقله اللي كنقولوا لهم او البطبوط. انا غنطيبهم دابا ملي فزكت العدس وسميتو لي نطيب الخبز، وهكا كنصبح مرتاحة. دغيا كنوض كنسالي الغدا نصوبو ونجلس عند خدمتي. الله يعاون كل واحد على العمل ديالو. يلا هانتوما البنات كيفاش كنطيب الخبز ديالي، الطريقة اللي كندير ليه. شوف الخبزة كيفاش كتجي كتنفخ وكطيب دغيا دغيا دغيا، الطريقة ما نقولش لكم عليها. شفتيها الخبزة كيفاش كتجي، تقويها باش ما تبوقش، تعطيناش ديك النفاخه والبواقه. ها هي كنتقبها بهذا تقيبات صغيورين وكنغطيها. ودابا تاني غادي نغطيها. شفتوا كيجي الخبز رطب. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كديرين الاخوات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. واش بديتوا في الدراسات ولا مازال؟ واخا لا مزيان، الله يوفق الجميع، ونتمنى لهم سنة دراسية تكون موفقة، ما تكونش بحال ديال العام اللي فات ضاع عليهم تقريبا النصف ديال السنة. اليوم غنشارك معكم واحد الغداء اللي كاع عزيز على المغاربة وكلشي كيديرو، اللي عنده ولا اللي ما عندوش. فزكتو شفتو منقي وفزكتو، وغادي نديرو مع القديد. هنا عندي القديد، انا راني وجدت كلشي على اللي بغيت نشاركو معكم وصافي. هنا عندي القديد حتى هو راني مفزكاه من البارح، ها هو وقطعته فيه شوية تاع الشحيمه، وعندي الفلفله، هنا عندي الثومه و كنعتذر منكم حيت كتبغي تصوري الا بدا كيدخل شي حد ودخلت المشيشه وبدات تطغوت. المهم كما قلت لكم عندي هنا القديد راني مفزكه حتى هو من البارح. هنا عندي القزبر ومعدنوس وشوية الثومه، 3 فصوص ديال الثومه. هنا عندي فلفله، انا كل خطره كندير معاه الزيتون ولا بطيطه ولا، المهم اليوم غندير معاه غير الفلفله. مطيشه انا ما كنحكهاش وما كنقطعهاش، كنحطها صينه بحال هكا حتى طيب، وعاده كنهزها نحيد لها القشيره ديالها وكنمعكها بالموس. بالنسبة للتوابل عندي التحميره، القزبر يابس، الخرقوم، الابزار، الشونيه، الهريسه، سكينجبير، وقريصه تاع الملح. هادشي اللي غندير. والملح انتباه منها حيت عندنا القديد ملح واخا مفزق من البارح. وعندي الزيت هنايا، زيت نباتيه وزيت بلديه، خلطتهم لحقاش الزيت النباتية اللي عندي ماشي تلهين بين قوسين صافي. هنا البنات انا مولفه كندير كلشي في دقه واحدة، وين اليوم ضروري خصني نطيبو شوية عاد نرمي عليه العدس، حيت العدس راه دغيا غادي يطيب، فهمتوا؟ عندي الطنجره ديال الضغط، انا كندير كلشي في دقه واحدة كما عرفتوا دائما. نتوما البنات الفلفله والقزبر والمعدنوس والثومه ما كنقليش تقريبا كلشي الاكل ديالي ما كنقليش، قليل وقليل. الزيت. واخا راه القديد فيه شوية ديال الدهنيات. التوابل انا دايرة القياس اللي انا باغا نستعمل، درتو هنا. الملح ما غاديش نديرها كلها حتى ندوق، غندير شوي. شفتوا حيت عندي الهريسه مالحة حتى هي. عينا بشحال من حاجة كنديرو كل مرة حتى ما تلينا عرفنا ما غادي ناكلو ما نديرو. هادشي اللي جا لي على البال ديالي العدس اليوم، ومطيشات هكاك صينين، والماء اللي غيكفي فاش يطيب القديد ويبقى ليا فاش نطيب العدس. ما غاديش نجهد عليه البوطه باش ما يوقعش. هادشي اللي كاين البنات. هانتوما انا غنسد عليه، وملي غادي يطيب وغادي نرمي العدس ونشاركو معكم ان شاء الله ملي يطيب. هذه هي الطريقة ديالتي انا في اللوبيا ولا العدس ولا اي حاجة. هذه هي الطريقة ديالتي اللي كندير. مولفه كنطلق كلشي في دقه واحدة، وين اليوم خفت انا العدس يطيب والقديد ما يطيبش. اللهم نطيب هذا واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقة ومن بعد ندير العدس. هانتوما البنات اللهم بارك، غدا ما نقولش لكم عليه، بصحتي وراحتي، واللي كتشهى نقولها تسمح ليا. غدا بسيط ديال ولاد الشعب، وكنا كناكلوا العدس وكنا كناكلوا اللوبيا والبصاره، وكاين نهار نديروا غير البيض ومطيشه. راه ماشي كلشي دايما كناكلوا اللحم ولا كناكلوا الدجاج ولا ناكلوا شي حوايج ما كيخطروش على بالنا. الحمد لله، اللهم دوما علينا نعمه وحفظها من الزوال. هادشي اللي كاين، كل نهار ورزقو كما كنقول، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. راه ما تبقاوش تخيلوا شي حاجة اللي ما كايناش. راه شوفوا كل واحد يتمشى على قد جهده، الغلا وكل شيء ولا غالي. هادشي اللي كاين، وراه حتى هذا راه ما رخيصش، فهمتوا؟ هذا راه غالي غالي واحد الثمن وصحي في نفس الوقت. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتستافدوا من بعض النصائح اللي كنعطيكم، واللي عجباتو القناة ما ينسانيش من واحد اللايك وواحد الاشتراك فضلا وليس امرا. وكنشكر كاع الناس اللي كيشجعوني وكيدخلوا عندي من بعيد ولا من قريب، داخل الوطن وخارج الوطن، وجميع المغاربة. دار العصاميه مرحبا بكم. اللي عجباتو القناة كونوا معايا نكون معكم، والله مع الجميع. وهذا هو غدايا ديال نهار اليوم، ها هو. نتمنى لكم التوفيق جميعا وسنة دراسية موفقة باذن الله.